السلام عليكم. والصحراء غير رملة ساكتة ولا كنز مخبي كيحرك خيوط القوة بأفريقيا وفي العالم؟ واش ممكن أرض كيبان فيها الجفاف تكون هي القلب اللي كينبض بثروات ما كتقاش بثمن؟ شنو السر اللي مخلي الصحراء المغربية محط أنظار العالم من شركات عملاقة ودول كتقلب على النفوذ؟ علاش كل هذا الاهتمام بهذا الامتداد اللي كيتسمى الصحراء المغربية؟ واش غير موقع جغرافي ولا بوابة استراتيجية كتربط افريقيا بالعالم؟ واش اللي تحت هاد الرملة غير حجر ولا ثروة قادرة تبدل موازين القوة؟ كيفاش ولات الصحراء المغربية اليوم ورقة رابحة في الاقتصاد المغرب وقوة صاعدة في القارة الإفريقية؟ يسعدني أن أتقاسم معك اليوم مشاعر الارتياح لمضمون القرار الأخير لمجلس الأمن.